لا تنسى الاشتراك في قناتكم فضلا منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم وصلنا الفيديو الرابع بالنسبة لهاد التيب بي نتاع الميتري. الفيديو الأول حسبنا فيه الديكاباج ديال لي الغومبلي بالنسبة للتيراسمون. الفيديو الثاني حسبنا فيه البيطون دو بروبرتي بالنسبة للفونداسيون. الفيديو الثالث حسبنا فيه البيطون فور بيطونارمي بالنسبة للفونداسيون. اليوم وصلنا الفيديو الرابع اللي غنحسبو فيه ماسونري دو مويلون. ماسونري دو مويلون هو هذا اللي تيكون تحت لي شيناج، تيكون تحت لي شيناج. ها هو ها الشيناج، ها الماسونري دو مويلون، هو الميغ دو فونداسيون هو هذا. بالنسبة لا لونغور ديالو يتحسب هكا كامل، اللي هو نفس الطول ديال لي شيناج اللي حسبنا فيه البيطون فوق بيطونارمي. نمشيو البيطون فوق بيطونارمي، ها هو لي شيناج نفس لا لونغور، نفس لا لونغور. وحسبناه عاوتاني في الفونداسيون بالنسبة للميغ دو فونداسيون، ها هو 29.40 نفس الطول. فهمت علاش؟ هو راه كاين تحت الشيناج، يعني غيتحسب من هاد الجهة غتمشي حتى لهنا، كذلك من هنا حتى لهنا، وغتمشي هكا كدايرة كارية عليه. هذا هو ماسون دو مويلون. غنمشيو لإكسيلي. عندك الماسون دو مويلون، عندك واحد لقينا 29.40 على لارجور، ها هو عندك 0.40. ها هو نفس ديتاي ديال الشيناج 0.40 من هنا حتى لهنا، اللي هو هذا من هنا حتى لهنا. وعندك البروفوندور، البروفوندور عندك ناقص 0.70، هابطة حتى لتحت، يعني غتحيد من هاد 10 حتى لهنا ديال البيطون بروبروتي من هنا حتى لهنا، وغتحيد منها 20 ديال الشيناج باش يبقى ليك غير ماسون دو مويلون اللي هو هذا. يعني 10 تزيد على 20 اللي هي 30، 70 غنحيدو منها 30 بتبقى ليك 40. دونك قلنا 40 وهكا في بروفوندور 40. فوالا نمشيو نحسبوها. عندك تكرار هنا، هي 4.704. غندوزو اديدوغ لي بوطو. علاش غادي اديدوغ لي بوطو؟ عندنا قلنا ماسون دو مويلون اللي هو لتحت لي شيناج، عندك لي بوطو خارجين منو، خارجين من وسطو، ولي بوطو حسبناهم. يعني شحال من بوطو؟ 6 2 3 وجوج 5 و3 8. فوالا غادي ندويغ لي بوطو كاينين 8. الديمونسيون ديالهم 0.25 0.25. بروفوندور اللي غادي تحيد هي هادي، هي 0.40 حسبناها. غنجيو الموان إيكال هنا تساوي لنا 0.20 نضرب المتر كيوب. فوالا يا 0.200. غنشوفو هاد اون نيغليجي لانترسيكسيون ما بين لونغرين و لي ميغ اللي هو هذا. فهمت علاش؟ نتا عندك ما بين لونغرين و لي ميغ اللي هو هنا هاد شويه هذا. غنمشيو عندك لانترسيكسيون ما بين لونغرين و لي ميغ اللي هو تحت شيناج. لي ميغ راه تحت شيناج، تحت الشيناج هذا، و لونغرين هابطه لتحت، يعني فايته الشيناج هابطه تحت من الشيناج بحال هكا. هي فيها 30 بروفوندور ديال لونغرين فيه 30، اما الشيناج فيه 20، يعني هابط بواحد 10. هاد 10 اللي هابطه هنا
داخله هنايا واحد شويه الماسونري مويله اللي هو يقولوا المير دي فونداسيون، يعني داخله واحد شويه هكا. هاد شويه هذا ما كنحسبوهش، إلا جينا حسبنا هذاك الشيء اولا التقريم هذا. غنمشيو دابا كملنا البيطون بوغ بيطون ارمي، غنجيو نحسبو نحطو هادي فوالا إيكال هنا ناقص عطينا شي 4.504 بالميقاتيف. فوالا 4.504. سالينا البيطون فوق بيطون ارمي، غندوزو ندار دو فورم بلوكاج. البلوكاج اسيدي هو هذا، عندك البلوكاج اسيدي هو هذا من هنا، هاد لا سيرفاس هادي هذا هو البلوكاج. كتحسب لي لاكسات، اكس بي، اكس ا بي، اكس واحد، اكس جوج. هاد لا سيرفاس هي كذلك، هاد لا سيرفاس كذلك، هاد لا سيرفاس كذلك. غنبداو بهاد لا سيرفاس هادي الصغيرة، عندك اكس ا بي اي 1 اي 2. غنمشيو اكسيل، عندك ها البلوكاج. غنبداو هنا قلنا الاكس ا بي اكس واحد جوج. اها جوج ثلاثة. فوالا هاد جوج ثلاثة هو هذا. ما كنبغيش نطول الفيديو. عندك اكس ا بي واحد جوج، عندك اكس ا بي جوج ثلاثة اللي هو هاد لا سيرفاس هادي. غنحسبو هاد لا سيرفاس هادي، غنبداو بهادي باش تحسب هاد لا سيرفاس. عندك ا بي غتحسب من ا حتى ل بي، عندك جوج وتسعين. اش غادي تنقص منها؟ عندك الشيناج نتا من هنا حتى لهنا شحال فيه؟ 40. غادي تنقص منها 0.10 دونك 40. غتحيد منها 10 غتبقى لي هي 30. وهنا لي لونغرين شحال فيه؟ لي لونغرين راه فيه 20، ها هو فيه 20 ولاكس جا في الوسط. غتحيد منها 10 دونك 10 من هاد الشي من هنا، 10 من هنا حتى لهنا 30 اللي هي 40. إلا حيدت منها 40 غتبقى لك 250. فوالا 250. فوالا واحد سيرفاس وحدة من 250. نمشيو للأكس من واحد حتى لجوج، من واحد حتى لجوج. عندك 53. عندك لي لونغرين وعندك لي شيناج نفس الطريقة. عندك من الشيناج شحال فيه؟ 40. غتحيد منه 10، ها هي 10. غتحيد 10 حيت نتا حاسبناش من هنا حتى لهنا، دونك الشيناج فيه 40. حيدت منه 10 غتبقى لك من هنا لهنا 30. ولي لونغرين فيه 20. حيد منه 10 هنا 10 تحيدها من هنا، حيد 10 هكا 10 من هنا لهنا 10 من هنا لهنا 30 اللي هي 40. حيدت 40 من هنا وعطينا 3 متر و10. جر لاكس هنا وغتجر هاد لاكس هنا 3 متر و10. فوالا غندوزو هنا إيكال غنبداو نضربو 52 56 إيكال عندك 750. غندوزو اللاكس الآخر اللي هو واحد. عندك اكس ا بي راه عندك 52 نفس هاديك
وعندك هنا من 2 حتى 3. من 2 حتى 3 عندك 4 متر و80، غتحيد منا 10 كذلك من هنا، وغتحيد منا 30 اللي هي 40، بتبقى لك 4 متر و40. 4.40. أنا غنحطها من بعد بيسي 11 متر. غندوزو عكس الآخر، هنا ندوزو الأكس الآخر، أكس بي سي 1 2، بي سي 1 2. فوالا إكسير أكس بي سي بيسي عندنا 1 2 كذلك، 1 2. عندنا هنا عندنا أكس بي فين هو؟ بي سي 1 2. عندنا بي سي 2 3. غنبداو بهاد لو سيرفاس هذا. عندك بي سي 1 2، غنبداو بي سي عندك 3 متر و90، غتحيد منا كذلك 10، وغتحيد منا 30 من هنا لهنا. تحيد منا 30، راه الشيناج فيه 40. غتكونو مفاهميناش شي حاجة باينة. 40 حيد من 10 بقالك 30 هنا، وهنا فيه 20 لونغلي فيه 20، حيد من 10 بقى لك 10. هاي هاد 10 هادي هي على 30 يعني بقى 3 متر و50. 3 متر و50. هنا عندنا هنا 1، عندنا هنا 3 متر و50. عندك هنا شحال؟ فوالا 3 متر و50. عندك 1 2 راه حسبناه، حيد منا 30 وغتبقى لك 3، حيد منا 40 وبقى 13. 13 هنا 10 150. غندوزو الأكس الآخر اللي هو بي سي 2 3. بي سي 2 3 كذلك 1. عندك طول راه حسبناه، عندك 3 متر و50. عندك بي سي هو 53. وعندك 1 ماشي 1 2 سمحولي هنا، راه 2 3 هنا 2 3. ماشي هنا 2 3 2 3 نفس الطول هنايا اللي عندك 30 10 20 بيطلع لك 4 متر و40. 44 4.40. بيسي 15 400. هنا بالمتر كاري، هنا راه متر كاري، يعني هادي نضرب بها 2 منافصلة. 10 85 15 40 11. عندك 7 75. غنجمعهم غنحطهم هنا نتاع البلوكاج. إيكال فوالا البلوكاج عطانا 45. غندوزو لدال دو فورم اي بيطون، يعني الدالة داخل فيها الحديد، داخلة في هاديك الشبكة. فوالا نطفي هنا اش كدير بهاد لا دال دو فورم داخل فيها الحديد، داخل فيها ديك الشبكة. اش دير هنايا؟ كتجي كتحط ليه هذا نفسه 45. ندير لا دال دو فورم صافي. وانت كملنا
هتفي 1. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى لكم التوفيق.